بسم الله الرحمن الرحيم قل لعبادي الذين آمنوا قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا तकबीर अज़मत कुरान क़ारी कुरान शेख नासिर अहमद अली
وسخر لكم رب اجعل
رب اجعلنا رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني
سبحان الله. وما سبحان الله. الحمد لله الحمد لله سبحان الله. الحمد لله الله